مرحبا أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة ستكون عبارة عن استشراف لوضع العرب في سنة 2070 ميلاديا، أي بعد 50 سنة من هذه اللحظة. كيف سيكون حال العرب وكيف سيكون موقعهم في العالم؟ وبطبيعة الحال اخترت منهج أن يكون هذا التصور عبارة عن نظرة إيجابية لما سيكون. وننطلق إذن. تحدث سنة 2050 حرب عالمية ثالثة. مهلا عزيزي المشاهد، أعلم أنها نظرة إيجابية ولكن هذا لابد منه، حيث تقوم أمريكا والصين بحرب عالمية بينهما من أجل الزعامة على العالم، ولكن هذا يضعف الولايات المتحدة الأمريكية كثيرا كما يضعف الصين، وهذا مهد لبزوغ وحدة عربية، حيث تجمعت الدول العربية بعد أن تدمرت أمريكا والصين في هذه الحرب، وأصبحت تسمى الدولة أو الولايات المتحدة العربية. وبعد أن اكتسبت بعض نفوذ في سنة 2060 بدأت بتقسيم الولايات المتحدة الأمريكية، حيث تدخل العرب في أمريكا على أساس حفظ السلام وما إلى ذلك. ومثلما تم تقسيم العرب بمعاهدة سايكس بيكو، قسم العرب أمريكا إلى 50 دولة لأن فيها 50 ولاية، حيث أصبحت كاليفورنيا دولة، وواشنطن دولة، ونيويورك دولة، وتكساس ونيوجيرسي وما إلى ذلك، كلها أصبحت دويلات ولم تعد أمريكا دولة موحدة. وبدأت الدولة العربية بوضع حكام يخدمون مصالحها ويؤججون النزاعات بين هذه الدول الجديدة. وكما تشهد الآن الدول العربية حروبا في العراق وفي سوريا وفي لبنان، أحدثت الدولة العربية أو الولايات المتحدة العربية العديد من النزاعات الخفية بين الدول الصغيرة في أمريكا، وتدخلت بجنودها على أساس حفظ السلام مثل ما يحدث الآن في دولكم العربية. وبشوية بشوية كما نقول نحن في تونس، أصبحت الولايات المتحدة العربية تسيطر على ثروات أمريكا، وأصبحت شعوب في تلك الدول 50 أصبحت شعوبا ودولا فقيرة ومتخلفة وما إلى ذلك. وهذا صنع الدولة العربية الكبرى، والتي أصبحت تسيطر على أكثر من 30% من مساحة العالم وثرواته، وتجاوز عدد سكانها إلى مليار نسمة، وأصبحت قوة العالمية الأولى. وهذا مكنها من تعديل مجلس الأمن الدولي، والذي لم يكن فيه حتى دولة عربية ولا حتى دولة إسلامية، والذي كان فيه قديما أي في سنة 2020 والتي هي الآن روسيا والصين وأمريكا وفرنسا وبريطانيا. وأصبح الآن فيه الولايات المتحدة العربية، وأصبحت فيه الجمهورية التركية الكبرى، وأصبح فيه نيجيريا والتي أصبح عدد سكانها حوالي 800 مليون نسمة، وكذلك الهند التي لم تكن ممثلة والتي تجاوز عدد سكانها 2 مليار نسمة حينها. وكذلك الصين حافظت على موقعها لأنها دولة كبيرة اقتصاديا وسكانيا ومتجانسة، عكس أمريكا التي كانت خليطا من المهاجرين. وبطبيعة الحال أصبحت الكلمة العليا في يد العرب والمسلمين، خصوصا لأن المسلمين أصبحوا يمثلون ثلث سكان العالم، أي عندما تجد 3 مواطنين على الكرة الأرضية سوف تجد فيهم مواطنا مسلما، وهذا جعل الإسلام الدين الأول، وجعل العرب هم الأمة الأقوى في ذلك الوقت وهو سنة 2070. وهذا انعكس كذلك على موقع اللغة العربية، والتي أصبحت اللغة العالمية الأولى نظرا لأن عدد المسلمين الكبير يقرؤون القرآن باللغة العربية، وساهمت في هذا التوجه. وأصبحت الدويلات في أمريكا وكذلك الدويلات في أوروبا، فأججت الدولة العربية المتحدة النزاعات بين الأقاليم الأوروبية وقسمتها، فقسمت مثلا إسبانيا إلى 3 دويلات، حيث قسمتها إلى أقليم كاتالونيا أصبح دولة، وأقليم الباسك أصبح دولة، لأن هذه الأقاليم كانت سابقا تسعى إلى الانقسام وأن تصبح دويلات، وأتاحت لها الفرصة
تلك الولايات المتحدة العربية، واقتصت منها الجانب الذي يختص بجبل طارق والمدن المغربية الأخرى. وكذلك أصبحت فرنسا بنفس المنهاج قسمت إلى 6 أو 7 دول، وألمانيا وما إلى ذلك. وكل هذه التقسيمات أتت ضمن مبدأ حق الشعوب في تقرير المصير كما يحدث الآن، وتقسم الدول العربية على هذا المبدأ. وبطبيعة الحال أصبحت الدولة العربية أكبر قوة عسكرية وأكبر قوة اقتصادية في تلك الحقبة. بطبيعة الحال أعزائي المشاهدين هذا مجرد تصور إيجابي، ولكن يمكن تحقيقه إذا اتحدت كل الشعوب العربية على قلب يد رجل واحد، ووحدت سياساتها في الاقتصاد وفي الصناعة وفي السياسات الدولية والخارجية. أكيد سوف يكون للعرب شأن ولو بعد حين، وليس في سنة 2070 فقط. أرجو أن تكون الفائدة قد حصلت. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، وأراكم في الحلقة القادمة والتي سوف تكون كالعادة يوم الخميس على الساعة 3 بتوقيت غرينتش بعد الزوال.